الشعر طبعا ليه انواع كتيره جدا واسباب كتيره جدا، منها اسباب عضويه عموميه زي امراض او ادويه بتاثر على الجسم كله وتؤدي لسقوط الشعر، او اسباب في فروه الراس نفسها تؤدي لسقوط الشعر، وده بيبقى اكثر تخصص اطباء الامراض الجلديه وليه علاجات مختلفه. لكن اللي احنا معنيين بيه بالنسبه لجراحه التجميل هو سقوط الشعر الوراثي اللي احنا بنسميه الصلع الوراثي. الصلع الوراثي اللي هو عند الناس كلها فاهمه خطا انه يصيب الرجال فقط، ولكن هو في الحقيقه بيصيب الرجال والسيدات مع بعض. في نوعين كبار من زراعه الشعر موجودين في العالم الان، نوع اسمه زراعه الشعر الطبيعي او زراعه الشعر الصناعي. زراعه الشعر الصناعي دي اشعار الياف صناعيه مش طبيعيه، بتزرع بكميات كبيره جدا لانها موجوده، الكثافه مش مشكله، وتؤدي لمنظر جميل من الشعر، ولكن ليها بعض المشاكل الخاصه بيها. اولا ان طبعا الشعر دي ثابته لا تطول ولا تقصر ولا تتقص، وبالنسبه للسيدات ما تعملش تعمل فورمه او حاجه كده ولا تتسرج، وفي نفس الوقت تحتاج رعايه معينه عشان يفضل محافظ عليها ما تقعش. طبعا الشعر الطبيعي هو الاعلى والاحسن في كل شيء، لان هو شعر طبيعي من الجسم، وفي نفس الوقت بيتعامل معاه بعد ما تعمل عمليه طبيعي، خلاص بقى شعر طبيعي. هو في جزء من فروه الراس لا يصيب الصلع الوراثي، الجزء الخلفي من فروه الراس ده ما يصيبوش الصلع الوراثي، وده اللي احنا بنستعمله ونعتمد عليه في ان احنا ننقل هذا الشعر الذي لا يصيب الصلع للاماكن اللي فيها صلع. دي العمليه اللي بنسميها عمليه زرع الشعر الطبيعي. الطريقه الاساسيه اللي احنا بنستعملها كنا طول عمرنا اسمها فوليكولار يونت ترانسفير، او نقل لبصيلات الشعر، بان احنا بناخد شريحه من فروه الراس ما بين الاذنين بطول حوالي 14 سم ما بين الاذنين، ناخد جزء من فروه الراس ونقفل مطرحه، نقفله بخياطه طبيعيه بحيث ان في الاخر يبقى جرح رفيع جدا وسط الشعر ما يبانش عمره. وبعدين العيان او المريض اللي بنعمل له زراعه الشعر بيخرج من اوضه العمليات، واحنا نبتدي نتعامل مع هذه الشريحه اللي احنا استأصلناها من فروه الراس تحت الميكروسكوب، نقسمها زي ما قلنا الى بصيلات منفصله للشعر. وبعدين يجي المرحله الثانيه بقى من العمليه اللي احنا بندخل مريض ثاني ونعمل تخدير موضعي برضه للجزء اللي احنا هنزرع فيه بصيلات الشعر. وصلوا الطريقه الجديده اللي بيسميها فوليكولار يونت اكستراكشن او FUE، اللي هي ما بناخدش بقى شريحه من فروه الراس على بعضها، لا احنا بنستخرج بصيلات الشعر بس بجهاز معين كده عامل زي الابره، بندخله يقدر ياخد البصيله بس ويطلع بيها، فنقدر نعملها على مساحه اكبر طبعا من فروه الراس، لان احنا مش محكومين بجرح هيتقفل، فنقدر ناخد كميه اكبر من الشعر، وفي نفس الوقت ما بنسيبش جرح في فروه الراس من ورا. وبعدين بعد كده المرحله الثانيه من العمليه هي نفس المرحله بالظبط، ان هو بنعمل تخدير موضعي للجزء اللي احنا هنزرع فيه الشعر، وبعدين نفتح فتحه لكل بصيله ونزرعها بايدينا. ميزه هذه العمليات ان الشعر اللي انا زرعته ده شعر طبيعي، يعني بعد كده هيطول ويقصر ويتقص ويبيض مع الشعر زي ما هيبيض ويتصبغ، ما عندوش ومش محتاج عنايه خاصه، هيفضل خلاص على طول هو شعر طبيعي تماما، مش محتاج اي رعايه خاصه، عكس الشعر الصناعي اللي هو بيحتاج بعد كده رعايه من فوق.